السلام عليكم. مرحبا بكم في فورماسيون اوتوكاد 2018. بعد ما تعرفنا في الحصة السابقة على rectangle décomposé et aussi cercle et déplacé copié. اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على miroir et texte et كذلك cotation. avant de passer لهاد miroir و texte et cotation غادي نحاول نعاود معاكم هادوك لي كوموند اللي ديجا درنا في الحصة السابقة اللي هما cercle, ligne, déplacer et copier. Bien, تابعوا معايا مزيان. أول حاجة on va supprimer هاد la norme. كتكليكي échappe, كتكليكي هنا، كتجي حتى هنا وكتسيليكسيوني، كدير بوطون droit effacer ou bien supprimer في الكلافي. أول حاجة غادي نخدمو cercle. إما كنكليكيو على la barre de dessin. pour l'instant حنا خدامين في la barre de dessin و خدامين في la barre de modification et aussi aujourd'hui غادي نخدمو بلا barre de cotation ou bien d'annotation وغادي نخدمو فيها ب texte et كذلك cotation. pour dessiner un cercle إما كنكليكيو على هاد ليكون هنايا اللي في la barre de dessin ولا كنطابيو في الكلافي C كنديرو entrée وكنجيو مثلا أي بلاصة هنا بغينا كنكليكيو وكنجليسيو لا سوغي ديالنا. هنا نورمالمون il faut spécifier لو غايون. مبغيتيش دير لو غايون تقدر تكليكي ببوطون دغوا وتعزل ديامتر. عادي يمكنلك ندخلو يعني سبيسيفي لو ديامتر ديال هاد لو سيركل اللي عندنا. لو ديامتر طونكو عندنا هنا 10 في هاد الخانة هنا، حنا غادي نديرو 8 بالنسبة للديامتر دو سيركل. اونطخي فوالا. أول حاجة خصنا نديبلاسيو هذا ولا نكملو هنا ماشي مشكل. بوغ ديبلاسي هاد لو سيركل هنا إما كتكليكي على هاد ليكون لي كاين في الموديفيكاسيون هنا ولا كدير في الكلافي دي بي اونطخي نكليكيو على هاد ليكون ونفاليديو إما بأونطخي في الكلافي ولا بوطون دغوا. نجي لو ميليو نهز نكليكي في لو ميليو ونجليسي حتى البلاصة اللي بغيت مثلا هنا، بغيت هنا. هنا نورمالمون إلا لاحظتو كيعطيني غير بيربونديكولار، يعني إما كيعطيني هوريزونطالمون ولا فيرتيكالمون. بوغ انولي هاد لي دغوات كنكليكيو على هاد مود أورطو لي كاينة لتحت هنا، ولا إما كتكليكي عليها باش كتعطيك لو سونس لي بغيتي نتا، أي زاوية بغيتي، ولا كدير في الكلافي F8. فوالا، إما كتكليكي على هاد ليكون لي كاين في هاد لابار ولا كدير F8. بيان. أنا دابا غنديبلاسي فين ما عجبني. نديبلاسي مثلا هنا، ها هو باش يعطيني في لو ميليو. نجي مثلا من هاد البوان حتى لهاد البوان وعطاني في لو ميليو. في هاد الحالة غادي نكليكي دابا على لين، نجي من هاد الكوطي هنايا حتى لهنا، نقدر بلا ما نخرج من الكوموند نطلع ان دغوات ديالي من هنا ماشي مشكل، ونأكتيفي بيربونديكولير. كليكي هنا مثلا وندير اونطخي ونعاود اونطخي باش ندير واحد لا لين هنا مثلا وندير اونطخي. في هاد الحالة أو من بعد ندير ديكالي لهاد السيركل ديالي اللي هو دي سي، ها هو ديكالي، ولا في الكلافي إيسي بشحال طونكو عندي هنا في الديامتر عندي 8. غادي ندير في الديامتر الوسطاني غادي ندير فيه 6 ولا ندير فيه مثلا 4. نكليكي هنا ندير هنا 2 باش نديكالي بجوج من الفوق ومن التحت. نكليكي هنا ونجي نكليكي هنا الوسط اونطخي و بيان بوطون دغوا بوغ باش نخرجو من الكوموند ديالنا. نكليكي على لين من هاد البوان حتى لهاد البوان، هي راه حصلت عليها.
نكليك على اونطري، نعاود نكليك على اونطري من هاد البوان حتى لهاد البوان بلا ما نخرج من الكوموند، من اللين نجي نقيم هاد البوان مع هاد البوان، ندير بوطون دروا اونطري، سوبريمي هادو ما عندي ما ندير بيهم بوغ لانسطون، نجي ندير لهذا اجوستي لهذا اجي اونطري اونطري ونكليكي على هذا، من بعد نديرو اونطري ونجي هنايا نشوف الكوموند اللي غنخدم دابا، دونك غادي نخدم دابا ميغوار. باش نخدم ميغوار كنجي كنكليكي على هاد ميغوار هنا وقالك سبيسيفي ou bien sélectionner les objets ولا كندير ام اي في الكلافيو كندير اونطري، دونك كنجي ناخد نسيليكسيوني هذا ونسيليكسيوني هذا ونسيليكسيوني هذا، كليكي على اونطري في الكلافي ولا بوطون دروا باش تفاليدي، دونك ناخد من هاد البوان لاكس دو سيميتري حتى لهاد البوان ونكليكي على اونطري، دونك فوالا هو عطاني الميغوار ديالي. نحاول نكليكي على هاد نسيليكسيون كليكي تيبان لي احمر ونجرب باش نخرجو شوية من هنا، كليكي كذلك على لين من هاد لو بوان حتى لهاد لو بوان ندير اونطري، دونك ها هو لا نورم ديالنا راه كاين. بيان، من بعد غادي نتعرفو كيفاش غادي نخدمو نعمرو الكالك ديالنا باش نشوفو هاد لاكس، كيفاش غادي نديرو لهاد لاكس هذا باش يبقى اكس، حيت نورمالمون نتوما هذا غير عطيكم غير سيغمون بيان من دغوات، دونك حنا من بعد خصنا نديرو اكس. نخرج هذا شوية هنا حتى الان ميلي ماشي مشكل، هنا كذلك نكليكي هنا ونجر نعطيه لا ديستونس، كليكي هنا ونجليسي ونعطيه لا ديستونس، ندير إشاب باش نخرج من الكوموند. بيان، دونك دابا أنا تراسيت لا نورم ديالي أو بيان سيمبول ديالي، اش خصني دابا؟ غادي خصني نمشي ندوز للتكست، دونك خدمنا ميغوار دابا غندوز للتكست، كتجي لهاد لا باغ دانوطاسيون بيان دو كوتاسيون وكتكليكي هنا، دونك فوالا هي عطيك واحد الأ بي سي، دونك نجي مثلا باغي نكتب هنا نكليكي من هاد البوان حتى لهاد البوان باش نكتب غير فهاد البلاصة بالضبط، مثلا ندير إيشيل، فوالا ندير واحد دو بوان ونكليكي على برا، دونك أنا كديت ليشيل ديالي، نحاول بعدا نزومي لابارتي لي غادي نخدم فيها، ندير زد اونطري ونكليكي هنا حتى لهنا، دونك فوالا من بعد خصني نديبلاسي هذا، ندير ليه دي بي ou bien كنكليكي على هاد ليكون هنا ونكليكي على هذا ونفاليدي بأونطري في الكلافي ولا ببوطون دروا، ونهز هذا مثلا نجيبو في أي بلاصة بغيت، دونك بوغ موديفيي هاد الإيشيل كنجي كنكليكي على مود أورطو باش نطفيه ونجي هنا مثلا نحط إيشيل ديالي، فوالا دونك كتبان ليا هنا الكتابة صغيرة شوية، دونك اشنو غادي ندير بوغ اغروندير هاد التكست كنكليكي دوبل كليك وكنسيليكسيوني وكنجي كنموديفي هنايا، كنكليكي هنا كنسيليكسيونيها وكندخل لا فالور لي بغيت ديال لا طاي ديال التكست ديالي، دونك غادي ندير هنا مثلا 5 ونكليكي على اونطري، دونك هي عطاتني 5، عاد نكليكي على برا، فوالا دونك دابا نقدر نديبلاسيها مثلا باش تجي الوسط، دونك ندير ديبلاسي هي هادي ونجي نكليكي على هذا وندير بوطون دغوا باش نفاليدي ونهز من هنا نديكاليها شوية، فوالا دونك باش منعاودش خوت الخدمة هنا يكفي أنني ندير كوبيي كولي، يعني نكليكي على هاد كوبيي ونكليكي على هذا ونجي نكليكي على اونطري في الكلافي ولا بوطون دغوا ونهز من هنا ونجي تا لهنا ونكليكي ونمشي كذلك تا لهنا ونكليكي، نمشي تا لهنا كذلك ونكليكي، نمشي تا لهنا كذلك ونكليكي، نكليكي على إشارة باش نخرج من الكوموند. بوغ موديفي هاد التكست نكليكي دوبل كليك هنا مثلا نسميه مثلا نكتب A4 باغ اكزومبل، نجي نكليكي على هذا باغ اكزومبل نكتب له نون
le nom des styles اللي دار le dessin par exemple. نجي هنا ندير مثلا لا دات، يعني تكتبوها هنا مثلا 07 par exemple /05/2020. فوالا، كليكي هنا ندير نيميرو مثلا ديالاش النمرة ديال لو بلون. هنا نورمالمون تكتب السمية ديال السيت لي دار الديسان ولا هذا، دونك ندير مثلا CM فورماسيون. فوالا، دونك انا خدمت. دونك هنا تقدر مثلا تكتب السمية ديال لابيس هنا لتحت، السمية ديال لابيس هنا وهنا. دونك نقدر ندير سيليكسيوني لهذا ونجي ندير السي بي اللي هي كوبيي كولي ونهز من هنا ونحط هنا ونحط هنا. بوغ ديبلاسي هادي الوسط كليكي عليها ونكليكي على ديبلاسي ونكليكي في اي بلاصة بغيت نكليكي، نقدر نهز التكست ديالي. كليكي على هذا كذلك، بوطون دروا بور فاليدي. فوالا، هنا هزيت التكست ديالي حطيتو فين ما عجبني. دونك هنا مثلا السمية ديال لابيس باغ اكزومبل لابيس باغ اكزومبل. دونك ندير دي بي اللي هي ديبلاسي باش نهزها مازال نجيبها الوسط. سي انفورماسيون مثلا شركة ولا شوف نتوما شنو غادي ترجمها، هادي غير بور فورما A4. وكل سوسيتي عندها يعني الكارطوش ديالها، كل سوسيتي كدير على حساب الكارطوش ديالها. دونك انا غير وريتكم اكزومبل هنا باش نتعلمو لي كوموند يوتيليزي في الاوتوكاد. بيان، دونك دابا باقي ليا لا كوطاسيون. دونك خدمت دابا ميغوار تكست، دابا غنخدم لا كوطاسيون. لا كوطاسيون كتجي اوتوماتيكمون، كتكليكي على لا كوطاسيون ها هي لينيير. نكليكي هنا ونجي نكليكي من هاد البوان حتى لهاد البوان، ما نكليكي ما والو حتى نشوف البلاصة فين غنبوزيسيوني الكوطاسيون ديالي. دونك فوالا، دونك الا حطيتو لا كوطاسيون واخا كندير زد اونطخي اللي هي زوميطوندي او تي مبايناش مزيان. دونك من بعد نوريكم كيفاش غادي نموديفيو. دابا غادي غنحطو لا كوطاسيون دابا، من بعد نوريكم كيفاش نموديفيو باش تكون واضحة اكثر. دونك نكليكي على هادي. الا كانت مثلا دونك قبيله قلنا كتحدد من هاد البوان حتى لهاد البوان وكتكليكي وكتجي كتعطيك لا ديستونس ديالك. دونك فوالا 297 هي عطاتني 210. دونك هادي في الحصة المقبلة ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش نموديفيو بروبريتي ديال لا كوطاسيون. دونك هنا ولا كتكليكي هنا، كتكليكي مثلا على لينيير وكدير وكتعاود تكليكي ونكليكي هنا ونجر ونجليسي. دونك هو عطاني اوتوماتيكمون شحال كاين تما. ولا كنطابي في الكلافي عندي ال اي اونطري. دونك الا جيت هنا مثلا ها هو يعطيني هاد لا ديستونس هنايا. كليكيت هنا باغ اكزومبل من هاد البوان حتى لهاد البوان، ها هو عطاني هاد لا ديستونس. بيان، دونك بالنسبة لليوم خدمنا عاودنا سيركل لين ديبلاسي كوبي وخدمنا ميغوار تكست كوطاسيون. لي باغ لي خدمنا بيهم هي لا باغ دو ديسان، لا باغ دو موديفيكاسيون et la barre d'annotation. بالنسبة للحصة الجاية ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي نشوفو نعمرو الكالك ديالنا، لا باغ دو كالك،
ونوريكم كذلك كومون موديفيي بروبريتي ديال لا كوتاسيون، يعني باش تبان لينا هاد لا كوتاسيون هادي.